أنا دائما عندي دعاء أردده في صلاتي: اللهم اجعلني مظلومة ولا تجعلني ظالمة. شوفوا حبيباتي، الحاجة الصعيبة أنه واحد ولا وحدة تنوض في الفجر وتبات تدعي عليك، هذه أكبر غلطة راح تضيع لك حياتك. يا والله العظيم تباتي تخدمي الليل مع النهار ما طلعت خبزتك. أنا في حياتي الشخصية مهما حاولت نرجع الإساءة بالإساءة يغلبني أصلي الطيب، تغلبني حسن الخلق تاعي، لأنه ماشي أي واحد يرزقه ربي بطيبة القلب. سبحان الله كاين ناس تربت جافية، سبحان الله رانا نشوفوا فيهم، رانا محتكين معاهم، مش الناس كامل كيف كيف. طيبة القلب راهي رزق من الله سبحانه وتعالى. شوفوا حبيباتي، الرزق ماهوش في الأولاد برك وماهوش في المال فقط، الرزق راهي أيضا في طيبة القلب، لأنه ماشي أي واحد ربي يرزقه طيبة القلب. طيبة راهي رزق من الله سبحانه وتعالى، كما يرزقك ربي بالمال يرزقك ربي بالولاد ويرزقك بطيبة القلب. جميل جميل لما تكوني طيبة وقلبك طيب وأصلك طيب.